الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم استقيموا اعتدلوا صووا صفوفكم فإن تسبية الصفوف من تمام الصلاة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبطوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون الله أكبر
سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون الله أكبر
سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. نستغفر الله العظيم. نستغفر الله العظيم. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أجرنا من النار. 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 اللهم أجرنا من النار السالمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. وحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إلهنا يا ربنا يا معبود سبحان الله. سبحان الله وبحمده يا كريم دائما أبدا الحمد لله. الحمد لله رب العالمين على كل حال وفي كل حال وبنعمه. الله أكبر.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim, amma ba'du. An Abi Sa'idin al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala syai'in yukaffirul khataya wa yazidu fil hasanat. Qalu bala ya Rasulullah. Qala isbaghul wudu'i awit tuhuri fil makarihi wa kasratul khuta ila hadal masjid wassalatu ba'da salah wa ma min ahadin yakhruju min baytihi mutatahhiran hatta ya'ti al masjid fayusalli ma'al muslimin aw ma'al imam thumma yantadhiru as-salata allati ba'daha illa qalatil malaikah Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu. Dari Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maukah kalian aku tunjukkan sesuatu yang bisa menghapuskan dosa dan menambah kebaikan? Para sahabat menjawab, tentu wahai Rasulullah. Beliau bersabda, menyempurnakan wudu atau bersuci di masa susah, memperbanyak langkah ke masjid ini dan mengerjakan solat sesudah solat. Apabila seseorang berangkat dari rumahnya dalam keadaan telah bersuci, lalu tiba di masjid dan mengerjakan solat berjamaah bersama kaum muslimin atau bersama imam, kemudian menunggu solat berikutnya, maka para malaikat pasti berdoa, Allahumma fillahu Allahumma arhamhu, ya Allah ampunilah dia, ya Allah rahmatilah dia. Dari Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maukah kalian aku tunjukkan sesuatu yang bisa menghapuskan dosa dan menambah kebaikan? Para sahabat menjawab, tentu wahai Rasulullah. Beliau bersabda, menyempurnakan wudu atau bersuci di masa susah, memperbanyak langkah ke masjid ini dan mengerjakan solat sesudah solat. Apabila seseorang berangkat dari rumahnya dalam keadaan telah bersuci, lalu tiba di masjid dan mengerjakan solat berjamaah bersama kaum muslimin atau bersama imam, kemudian menunggu solat berikutnya, maka para malaikat pasti berdoa, Allahumma fillahu Allahumma arhamhu, ya Allah ampunilah dia, ya Allah rahmatilah dia. Hadis riwayat Ibnu Hibban. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ala adullukum ala ma yamhullahu bihil khataya wa yarfa'u bihid darajah. Qalu bala ya Rasulullah. Qala isbaghul wudu'i 'alal makarihi wa kasratul khuta ilal masjid wa intidharus salati ba'da salah fadzalikumur ribat. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maukah kalian aku tunjukkan sesuatu yang karenanya Allah akan menghapuskan dosa dan karenanya pula Allah akan mengangkat derajat? Mereka menjawab, tentu wahai Rasulullah. Beliau bersabda, menyempurnakan wudu di masa susah, memperbanyak langkah ke masjid dan menunggu solat setelah mengerjakan solat, itulah ribat yang hakiki. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maukah kalian aku tunjukkan sesuatu yang karenanya Allah akan menghapuskan dosa dan karenanya pula Allah akan mengangkat derajat? Mereka menjawab, tentu wahai Rasulullah. Beliau bersabda, menyempurnakan wudu di masa susah, memperbanyak langkah ke masjid dan menunggu solat setelah mengerjakan solat, itulah ribat yang hakiki. Hadis riwayat Muslim. Keterangan makna asal ribat adalah menekuni sesuatu. Ini berarti seolah-olah si pelaku ribat menahan dirinya terus-menerus berada dalam ketaatan tersebut. An Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu yuhadditsu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala idza tatahhara ar-rajulu
ثم أتى المسجد يرعى الصلاة كتب له كاتبه أو كاتبه بكل خطوة يخطوها إلى المسجد 10 حسنات والقاعد يرعى الصلاة كالقانت ويكتب من المصلين من حين يخرج من بيته حتى يرجع إليه. Dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu ia menyampaikan hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau bersabda, apabila seseorang bersuci kemudian berangkat ke masjid untuk menunggu solat, maka dengan setiap langkah yang ia ayunkan ke masjid, 2 orang atau seorang malaikat pencatat amalnya akan menuliskan baginya 10 kebaikan. Orang yang duduk menunggu solat adalah seperti orang yang taat beribadah dan akan dicatat sebagai orang yang terus-menerus mengerjakan solat sejak ia keluar dari rumahnya sampai ia kembali. Dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu ia menyampaikan hadis dari Rasulullah SAW bahwa beliau bersabda, apabila seseorang bersuci kemudian berangkat ke masjid untuk menunggu solat, maka dengan setiap langkah yang ia ayunkan ke masjid, 2 orang atau seorang malaikat pencatat amalnya akan menuliskan baginya 10 kebaikan. Orang yang duduk menunggu solat adalah seperti orang yang taat beribadah dan akan dicatat sebagai orang yang terus-menerus mengerjakan solat sejak ia keluar dari rumahnya sampai ia kembali. Hadis riwayat Ahmad. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan kekuatan kepada kita sehingga kita lebih mudah mengamalkan dan menyampaikan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا حمدا ناعما حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يستجاب له ونعوذ بك من السآمة والملالة اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا أسمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان الله بحمده سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك تقبل الله منكم